السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في القناه وفيديو جديد بعد غياب طويل. عدنا. الفيديو ديال اليوم غنشوفوا فيه واحد الكيك بالكريمه ديال الحامض، كتجي خطيره وجد اقتصاديه وسهله جدا سيرتو للمبتدئات. نبداو على بركه الله، ولكن قبل ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وبلي كومونتير باش يطلع لي الفيديو، وشكرا لكم بزاف. ونقولوا بسم الله ونبداو. في واحد البول خديت 3 ديال البيضات، درت عليهم قبصه ديال الملحه، 11 كاس ديال السنيده ما يعادل 80 غرام. غنضرب البيض والسنيده مزيان حتى غيطلعوا وغيولي واحد الخليط اللي عندنا ابيض على هذا الشكل هذا. غادي نزيد نص كاس ديال الحليب ما يعادل 125 غرام وانا كنخلط، وغادي نزيد نص كاس ديال الزيت ما يعادل 125 غرام. غنخلط كلشي مزيان، وغنزيد عليهم ياغورت طبيعي، من الاحسن يكون ديال الحامض، الا ما لقيتوش ديال الحامض غديروا ديال الفاني. وغنخلطوا كلشي مزيان مزيان. غنزيدوا عليهم نص حامضه محكوكه ولا القشور ديال نص حامضه محكوكه، القشور ديال نص حامضه نخلطوا كلشي مزيان. وغنزيدوا 2 كيسان ديال الدقيق ما يعادل 200 غرام. 2 كيسان ديال الدقيق كان سبق ليا انا غربلتهم وزدت فيهم جوج خمارات ما يعادل 16 غرام. غنخلط كلشي حتى يتجانس داك الدقيق مع المكونات اللي سبقوه. من بعد ما خلطنا كلشي حتى ما بقاوش داك الحبيبات ديال الدقيق، غناخد واحد المول اللي غندير فيه، ودهنتو انا هنايا بالزبده مزيان، وسخنت الفران على درجه حراره 170 درجه. غندخل الكيك ديالي الفران وغنخليها لمده ساعه الا ربع، ونرجعوا باش نشوفوا النتيجه. الكيك ديالي ها هي وجدات، غنحطها على جنب تبرد وغندوز باش نوجد الكريمه. واحد الكاسرول خديت درت فيها ثلاثه كيسان ديال الحليب ما يعادل 600 مليلتر، و4 المعالق ديال السنيده، و4 المعالق كبار بطبيعه الحال ديال النشا. غنخلط كل شيء مع بعضياته حتى غيتجانسوا العناصر وما غيبقاوش الحبيبات ديال النشا، وغنحطهم على نار مهيله ومع التحراك بطبيعه الحال حتى كيتقال عندي الخليط. غنزيدوا عليه نص عصير ديال الحامضه والقشور ديالها، وغنخلطوا. وغنزيدوا ياغورت طبيعي ما يعادل 110 غرام. غنخلط كل شيء حتى غيبدا يبان ليا بحال الخليط ديالي يبدا كيبرد واحد شويه. الياغورت طبيعي بلا سكر العادي في الكيك درنا ديال الحامض، واللي ما لقاش الحامض كيدير ديال الفاني. وفي الكريمه كنديروا الطبيعي اللي هو بلا سكر. غنبقى نحرك حتى غتبدا تبرد واحد شويه داك الخليط ديالي. انا هنايا ارتكبت واحد الخطا، المول ما درتش فيه ما دهنتوش واحد شويه ديال الزيت ديال العاديه ديال الطياب بحال لصقات ليا. المهم غتشوفوا الشكل النهائي راه لاصقه ليا شويه. نتوما باش ما يوقعش لكم في حالي غديروا دهنوا المول بواحد شويه ديال الزيت النباتيه. درت الكريمه كامله عندي في المول، غنقادها وغنقلب فيها الكيك، غنردو بحال كيف ما كان من قبل، غنردو وغنبقى كنقاد فيه باش يجيني مقاد الجوانب كاملين يجيو مقاد، ما تجيش الكريمه فواحد الجهه غالبه وواحد الجهه لا. وغنخليها غادي نغطيها بالسلوفان وغنديرها في الثلاجه على الاقل تبقى 3 سوايع بحال هكاك باش تشد داك الكريمه ديالي، ونقدر نقلبها ملي نبغيها. المهم انا غندير ليها السلوفان هنايا وغندخلها للثلاجه. من بعد ما شدات الكريمه ديالي مزيان وبردات كنخرج المول ديالي من الثلاجه وكنقلبها، وهذا هو الشكل النهائي ديال الوصفه ديال اليوم. كنتمنى تكون نالت اعجابكم، تبخلوش عليا بلايكاتكم او بلي كومونتير ديالكم. نتلاقى في فيديو جديد ان شاء الله.